وإياك ثم إياك من المدخل الشهير للشيطان، أنا هغيره إن شاء الله. هذه من أكبر خدع الشيطان للإنسان. لما؟ أنت تستطيع أن تغير أي إنسان، هذا لا خلاف فيه، ولكن لن تستطيع أن تغيره إلا بعلم. فنحن الآن اتفقنا أنك لا تعرف شيئا عن النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف ستغير إنسانا وأنت جاهل؟ هذا أمر لا يستقيم. إذا أنت الأول تريد أن تصلح نفسك أولا، ويكون مداخلك حب للنبي صلى الله عليه وسلم ومعرفة بسيرته، بعدها تحدث الناس تقول لهم بقى النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل كذا ويأمر كذا وينهى عن كذا. أما أنك لا تعلم شيئا عن النبي صلى الله عليه وسلم وتقول هقعد مع أصحابي أغيرهم، هذا كذب. الأمر الثاني، لا تقنع نفسك أنك واحدا فقط ستجلس مع 10 وأنك ستغيرهم، لا بالعكس، سيأتي عليك اليوم ستصبح مثلهم. حتى وإن كنت إنسانا صالحا، مرة في مرة في مرة في مرة أنت الذي ستصبح مثلهم. أما إن كنا مثلا 5 صالحين و5 فاسدين، أقول لك ماشي، ممكن دول يأثروا على دول يجيبوا نتيجة مع دول. إنما إنسان لوحده قاعد وسط 10 وسط 20 وسط 30 مش منطقي، كلام مش معقول، الكلام ده